السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في فيديو جديد من مطبخ سام صبحي. يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هعمل مهلبية المشمش أو مهلبية قمر الدين بنفس المشمش اللي أنا كنت عاملاه معاكم ومفرزينه مع بعض. لأول مرة تشوفوا القناة ندوسوا الاشتراك ونفعل الجرس علشان يوصلكم كل جديد وألاقيكم في الكومنتات. وما تنسوش في اللايك، ويلا بينا نشوف الطريقة على طول. هنسمي الله. واول حاجه معايا ده كيس عصير مشمش من اللي انا كنت مفرزاه معاكم قبل كده، فيديو قبل كده. هسيب لكم اللينك ان شاء الله في صندوق الوصف تحت. وهيبقى معايا سكر. هاخد المشمش بتاعي على الخلاط وهضيف عليه السكر واضيف الميه. بعد ما ضربته في الخلاط انا محتاجه سمكه يبقى مظبوط، ما تقليش العصير ولا تخففيه، السمك يبقى مظبوط. هاخد العصير بتاعي في حله على النار، ودي الكوبايه اللي انا هعاير بيها العصير بتاعي عشان اعرف قد ايه هحط نشا. الكوبايه دي يا جماعه بكوبايتين من مج الشاي اللي بنشرب فيه الشاي بالشكل دوت. يعني الكوبايه الكبيره اللي انا معايره بيها ديت هضيف عليها معلقه كبيره من النشا، معلقه كبيره هرميه. العصير بتاعي عمل 6 كوبايات من الكبار اللي وريتهم لكم. هضيف بقى 6 معالق كبيره هرميه من النشا وهدوبه في شويه من العصير. انا كده عامله العصير بتاعي مظبوط، مش هضطر احط شويه ميه. دلوقتي انا دوبت النشا مع العصير. هاخد بقى الخليط بتاعي العصير بتاعي على النار وهنزل عليه بالنشا كله بارد في بارد، وهبتدي اقلب في المهلبيه بتاعتي بالشكل دوت لحد ما القوام بتاعها يتقل معايا واللون بتاعها يغمق بالشكل ده. بصوا يا جماعه العصير غمق ولونه بقى حلو ازاي. اول ما المهلبيه بتاعتي تقلت وابتدت تبقبق معايا وتعمل فقاعات كده، هنزل عليها بكيسين من الفانيليا، ده اختياري، واديها تقليبه واطفي عليها. هبتدي بقى اغرف على طول المهلبيه في الكاسات بتاعتي او الكوبايات بتاعتي وهي سخنه، ما سيبهاش لما تبرد بالشكل دوت. تحفه يا جماعه، هتعجبكم جدا. وتبتدي بقى تزينيها بالمكسرات، عايزاها ساده حسب الرغبه. يا رب اكون افدتكم، يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش في اللايك والشير. مع السلامه.